مرحبا واهلا وسهلا فيكم متابعيني. ان شاء الله اليوم رح نجهز مع بعض طريقة مربى القرع او مربى اليقطين. ان شاء الله الطريقة كتير سهلة ورح تجربوها وتدعولي. يلا نشوف مع بعضنا المقادير وطريقة التحضير. سمعانين؟ هذا هو مربى القرع. رح اسمعكم وحدة تانية. سمعانين؟ ان شاء الله يكون عجبكم. بحاول انظف البذور بواسطة المعلقة، وطبعا بقطعه بواسطة السكينة. السكينة لازم تكون حارة شوي حتى اقدر اقطع اليقطين، لان اليقطين ما شاء الله قاسي، فبنحتاج لسكينة تساعدنا بالتقطيع والتقشير. بقشره بهذه الطريقة. بحاول اخد طبقة رقيقة شوي بهذا الشكل. بالنسبة للتقطيع بتحبي تقطعيه بوسط سكينة عادية او مو نفس القطاعة المتوفرة عندي هاي، وبتعطي شكل حلو للمربى اليقطين وبتساعدنا بالتقطيع بنفس الوقت. هلا بالنسبة لسماكة الحبة بتحبي تسمكيه وبتحبي ترقيه على حسب ما بتحبي. انا قطعته بهذا الشكل. هلا هون اذا حبيتي تتفنني شوي بحبات اليقطين، انا هون عندي قطاعة على شكل وردة بقطعها، وبعدين بالمقورة باخد بالوسط حتى تصير معي شكل وردة. طبعا هي ما برميها، بحطها وبقطعها بالنص هذا الشكل. هلا هون انا قطعتها، بس قطعت الحبات شوي اسمك. انتي بتقطعي على حسب ما بتحبي. هلا اذا متوفر عندك ميزان فهذا كتير بيساعدك على عيار المربى. انا عندي هون كيلو يقطين. بالنسبة للكلس انا متوفر عندي البودرة. بحتاج لكل كيلو يقطين 250 جرام كلس. انا هاي الكاسة تقريبا عطتني 250 جرام، نفس الوزن بالميزان. بضيف مي من الحنفية وبحرك لحتى انشط الكلسي. طبعا التحريك لازم يكون بواسطة معلقة خشب. المي ما لها عيار هون للكلس. شايفين هون المي صارت عندي راقدة. باخد الطبق نفسه وبحاول انزل المي بهدوء على حبات اليقطين، وبرجع بكرر العملية. بضيف مي على الكلس وبحرك بواسطة المعلقة وبستنى لترقد المي، وبضيفها على حبات اليقطين لحتى تنغمر عندي حبات اليقطين تمام. هلا هيك من بعد ما ضفت الكلس على حبات اليقطين، من وقت لآخر بحاول انزل حبات اليقطين واحرك لحتى اتأكد كل حبات اتكلست منيح. بنقع 24 ساعة بماء الكلس. هي المي اللي طلعت عندي من ماء الكلس تقريبا مثل الحجر ناعمة. اذا رميتها بقلب المجاري رح تسكر عندي المجاري، فبحاول احطها باكياس واتخلص منها. هلا هون هي المرحلة اسمها مرحلة تحلية حبات اليقطين من الكلس. بضيف ماء من الحنفية، بكرر العملية. بضل بغير على حبات اليقطين لحتى اتأكد ما ضل فيه كلس ابدا. ممكن تستغرق معي هالعملية يوم كامل.
بالنسبة للقطر بحتاج لكل كيلو يقطين 3/4 الكيلو سكر ولتر ماء وعصير ربع ليمونة، وإذا بتحبوا نكهة قشور الليمون ممكن نضيفها بآخر مرحلة. بعد ما غلى عندي القطر بنزل حبات اليقطين. طبعا هون بهالمرحلة راح تنزل حرارة القطر يبرد عندي، فما في مشكلة. بنزل حبات اليقطين بقلب القطر والنار لازم تكون متوسطة. هلا من بعد ما غلى عندي القطر أنا بدي أطبخ المربى اليقطين على مرحلتين. بعير على الضبط نص ساعة وبطفي تحت المربى وبتركه يبرد بالقطر. تاني يوم بشيل حبات اليقطين من القطر بهذا الشكل، وبرجع بشغل على النار لوقت ما يغلي عندي القطر. بلش يغلي عندي القطر، برجع بضيف حبات اليقطين على القطر. هلا ما هو صعب يعني عمل المربى اليقطين قد ما فيه خطوات. بس شايفين بهاي الطريقة. طبعا هون رجعت نزلت عندي حرارة القطر، فهذه ما في أي مشكلة، وبستنى عليه هلا لوقت ما يستوي عندي القرع أو تختم عندي. كيف يعني تختم؟ يعني الحبة نفسها تصير عندي من الطرفين شفافة، فهذا دليل إنه خلص استوى عندي اليقطين وصار تمام. هلا ممكن يستغرق عندي وقت تقريبا ساعة ونص، ممكن ساعتين لحتى تختم عندي الحبة أو يستوي حبات اليقطين. فما في وقت محدد لأني حسب الكمية، وتانيا حسب سماكة الحبة انتي. طبعا كل ما سمكتيها كل ما بتاخد معك غلي أكتر ووقت أكتر. هلا هون استوى عندي اليقطين تمام. طلعت حبة بس لأفرجيكم كيف. شايفين من كل الجوانب شفافة، فهذا دليل انه الحبة ختمت واستوت. ملاحظين كيف؟ هذا دليل خلص استوى عندي اليقطين. بآخر مرحلة ممكن تضيفي أي نكهة بتفضليها. أنا هون حطيت قشور الليمون، طبعا طبقة صفرة بس، وعصير ربع ليمونة. تقريبا بخليه يغلي دقيقة واحدة وبطفي تحت المربى اليقطين وبترك اليقطين يبرد بالقطر تمام، وصار عندي جاهز.